السلام عليكم كريم، راه معكم إن شاء الله تكونوا بخير. راه معكم رئيس جمعية حماية الطيور لولاية تيبازا، l'association ornithologique algérienne. بهاد l'occasion حبيت l'occasion اللي راح ننظمو إن شاء الله في أكتوبر بإذن الله un salon et en même temps un petit concours. حبيت نعطي معناتها معلومات وكلكو نقاط باش يكونوا الأمور واضحين وساهلين للناس اللي حابة تشارك في هذا المعرض ولا في لو كونكور. باسكو كاين دي زوازو يصرا اون دو بارتي. كاين دي زوازو اللي ان شاء الله طيور نحطوهم جوست للعرض، صافي دير نعرفوا بهم، وكاين طيور اللي راح نديروهم لو كونكور. هذا الصالون سميناه واسمه معرض الطيور والطبيعة، باسكو نسيرو لي كيف كيف، وان شاء الله يريح دائما بهذا الاسم ويغاردي توجور اكزاكتومون كيف كيف لا ميم دات 17 وقيله ولا 18 اكتوبر ان شاء الله. سوغا شاك اكتوبر يكون عندنا هذا المعرض في لا ولاية دو تيبازا، اكزاكتومون فوق ليها ولا في لي زونفيرون تاع ليها، ولا المهم في لا ولاية. سي بوغ سا حبيت نعطي توضيحات للناس اللي عندها الرغبة واللي راهم باغيين يشاركوا في هذا المعرض الوطني إن شاء الله. بون بور للناس اللي بغات تحط زاوج، سافو دير سوا باك روشو، باك دروا، كناري دو كولور، كناري دو بوستور، ولا لو جور دو كولومب، يا اوكان سوسي. سي جوست لازم يكون العصفور باقي ويكون ماشي مريض ويكون باقي. ما يهمنيش انا واش تابع للجمعيه، ما يهمش، باسكو هذا سي جوست المعرض ليكسبوزيسيون. وفما يخص اللي حاب يشارك في الكونكور، هنا لازم يكون كناري دو بوستور سبيسيال بوستور، ويكون زاوج باقي بجمعيه دي زاد، سافو دير الجمعية الجزائرية، سوا تيبازا سوا الأو سوا بشار سوا واتسوف سوا باتنا سوا باتنا دو سوا نيمبورت، ليسونسيال يكون العصفور باقي افيك اون باك دي زاد. دوك نعاود نولي لواسمو لهذا السوجي. بداية التسجيل ان شاء الله تبدا بارتير دو دوما ان شاء الله لو 1 سبتمبر، وهذا التسجيل نحلوه لمدة 20 يوم فقط. كنت راح نديرو انا شهر، مي شهر سي لون باسكو ليكيب الي اونكور جديده، ما عندهاش ليكسبيريونس والخبره باش تسجل وباش تتعلم. يلوم كي نحبسو لو 20 سبتمبر عندنا لو طون باش يورغانيزيو باش يخدموا الامور ديالهم ترونكيلمون. صافي دير الناس اللي راهم حابين يشاركوا عندهم من الغدوه ان شاء الله، من لو 1 لو 20 سبتمبر يجوا يشاركوا. اللي حاب يشارك في الكونكور مسابقة تاع الطيور الشكل، صافي دير لو كاناري دو بوستور، ابارتيغ من دوما ان شاء الله يبدا يبو انسكرير حتى ل 20 سبتمبر. واللي حاب يحط جوست عصفور للعرض تانيك من الغدوه حتى لل20. ما عندناش بوكو دي بلاص، ما عندناش دي كاباسيتي بور بار اكزومبل اكيور 400 اسمو 1000 وازو. نسيو حنا نلحقو 300 400 وازو باذن الله، سي ديجا لو توب بارابور لي موين تاع الجمعيه. ما راناش نقولون جمعيه اللي عندها 1000 كاش، مي نسيو نديرو مجهودنا باش نكبروه لو ماكسيموم واش نقدر وخلاص. داكور، صافي دير يا الخوا الناس اللي حابه تشارك في هذا الكونكور الكناري دو بوستور عندهم، نعاود نسيستي، من الان حتى لو 20 يقدر يسجل. دوكا كاين ناس بزاف يطرحوا لي طريقه التسجيل باش معناتها نديروا نظام ونخدموا على طريقه احترافيه، بلا ما تعيطوا لي، بلا ما نعيط لكم، بلا ما تبعث لي ميسنجر وانا ما نقدرش نريبوندي تو الموند. كل واحد شاف هذا الفيديو ويلي انتريسي يشارك يخلي جوست الجيميل ديالو، نهضرها بيان جوست لو جيميل. انا ندي كاع الجيميل للناس اللي راهي انتريسي في المشاركه، سوا كونكور سوا يحط الزاوج تاعو، ولا كان باش يلعب نبعث له لي فورميلا ارومبلير ويعاود يردهم لي ويسخا مسجل، ولا باش غير يعرض باش يحط الزاوج تاعو
باغي نماركي لو نومبر دوازو اللي راهم عنده، ونعاود نرجع له. صافي دير كل حاجات ندير بار جيميل. ما عنديش أنا وقت باش نبدا نريبوندي، ديجا بزاف الناس تعيط لي في الميسنجر، واحد وين اسكو كاع الجمعيات يشاركوا؟ وي الجمعيات يشاركوا كاع في قطر الجزائري، اللي حاب تشارك مرحبا بها. جيست الجمعية عندها واجب تخدمه للمربي، والمربي عنده واجب للجمعية. ما يستناش لا ديرنيير مينوت يعيط لك انا حبيت نسجل، ما يستناش لا ديرنيير مينوت يعيط لك حبيت نخرط، ما يستناش لا ديرنيير مينوت يعيط لك لا كوموند ديباك. عندنا شهر من اللي رانا دايرين لوفرتور تاع الانخراط، كاين 5 ولا 6 اللي سو انتيريسي يعيطوا، الاخرين ما على بالهمش. اي ابري لا ديرنيير مينوت الناس قاعد تبريسا وقاعد تجري. سافو دير الجمعيه عندها واجب اللي هي تخدم وتوفر كاع لي مويان باش يكون المربي يحس باللي عنده جمعيه ودير له نشاطات وتوفر له. بصح تخص الخدمه تاع المربي ولا ما نجمش يتربى ويدخل في الصف، ما نجموش نافونسيو. كي نقول انا يتربى سافو دير في لو سونس تربيه احترافيه، معناتها ما نجموش نافونسيو. هو ثانيك عنده ان رول اجوي. انا دوكي راني نهضر ابارتيغ من الان لو 20، وكان كاع الناس تطبق من الان لو 20، يكون هاد المجموعه اللي راح تجيري هاد ليفينمون يكون عندهم من لو 20 حتى لو 10 اكتوبر، عندهم سماعات اون فادير 20 يوم باش ينجموا هما يسيروا الامور براحه، ما يكونش عندهم ضغوطات. ولا نتوما هنايا اللي حاب ينخرط يعيط لك لو 22 يزيد زاوج الاخر ينحي واحد، ما نجموش نخدموا هكا. سي بوغ سا راني حاب نكون طري كاري وطري كلير، تنحل من لو بروميي لو 20. وماذا بيا الناس اللي رايحه ندخلوا في طريقه احترافيه لازم نكونوا هكا، ولا ندخلوا غير باللي بيبليسيتي وبالهضره ونبداو ما نجموش نكونوا بطريقه احترافيه. ننجمو نديرو خلايع ونريحو للور، معناتها بكل صراحه، خاطش حنا واقيلا شامبيون دي موند في الخلايع. صافي دير انا ما راني حاب نعيا، ومانيش حاب ليكيب تاعيا، ومانيش حاب الناس اللي تجي تشارك تاعيا، يعني حاب نسهل لهم الامور بكل حاجه تتمشى مليحه ليهم ومليحه لينا. واحد سمع فيديو حاب يشارك من دوكا، يقول يبعث جيميل ليا في لابواط جيميل تاع الجمعيه، يكتب حبيت نشارك بتال وازو تال وازو تال وازو، نبعث له كاع لي فيش ويدير الاجراءات ديالها. اللي حب يشارك بكناري دو بوستور يخلص 10000 حق الاشتراك، 10000 للزاوج، وكاين 30000 تاع لو بالماريس. مي هذه 30000 اون فالا ديفينيغ ابخي نقول لكم لو بري اكزاكت، بالك 30 بالك 35 بالك جو سي با، مي جو سي 10000 باش الشخص يشارك. فبدي الشخص عنده 5 كناري دو بوستور حاب يلعب بيهم يخلص 50000. وفما يخص الزاوج اللي راحوا يحط برك عنده 5 لي بيولوش حاب يحطهم يخلصني ما يخلصوا، يجيب لي زواوش بروب ماشي مراد باقي بتاع الجمعيه ولا بجمعيه اخرى ما يهمنيش، ميم تكون اوروبيين باسكو هادو للعرض باش يكون المعرض ريش بالطيور الزينه. اي اون ميم طون ام جايين ناس نعرفوهم باللي لو موند دي زوازو سي با مقلين و سي با كو فون اوروبيين، كاين دي كناري دو كولور، كاين دي كناري دو بوستور. صافي دير كبير باش نعرفوا الناس باللي نخرجوا من هذيك مقنين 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 مقنين، نسيو المقنين نحترموه ونصحوا الغلطات ونبروتيجيوه ونخدموا في السيكتور حمايه. نعاود هذه النقطه. الافتتاح يبدا ان شاء الله من الغدوه، ان شاء الله يبدا دو بروميي او 20 سبتمبر. اللي حاب يشارك يبعث لنا بار جيميل في لابواط تاع الجمعيه، ولا يخلي الجيميل ديالو ويقول جو فو بارتيسيبي للكونكور ولا المعرض. ابري انا بيرسونيلمون نتصل به وكاع بار جيميل. الله يرحم باباكم جي با اونفي بار ميسنجر، جي با اونفي بار تليفون، صافي ترو دو بريسيون الاخر. ابري كاين ارقام نحطوهم للناس اللي راهم في البلاد اللي ينجموا بالك يعطوكم دي رونسينمون. انا نسيي نعطيكم ماكسيموم تاع معلومات. يا راح يندار في قليعه بور لانستون اون سي با اسكو دون اون سال ولا شي ان غران شابيتو، مي يندار ان شاء الله بربي في القليعه باذن الله. ونسيو نفرحوا المربي تاعنا، وسا سوغا لو بروميي معناتها لو بروميي كونكور في لا كاناري دو بوستور في الجزائر. سي اون فيغتي للجزائر، سي اون فيغتي لينا
باللي رانا نتقدموا، رانا رايحين في le bon sens، وباش نتقدموا ونروحوا في le bon sens أنا كوم شخص ندير مجهودي، مي راني فاهمكم يا خوتي أنا وحدي ما كان والو، لازم le rôle تاع الجمعيات و le rôle تاع المربي. دوكا باغ اكزومبل جمعيات اللي راهي عندها مربيين يحبوا يشاركوا في المعرض، هي تليمهم وهي دير لانونس وهي ترفع الطف باه نسهلوا الامور. ما نخلوش لا ديرنيير مينوت ابخي اون بانيك ابخي نبقاو نجرو وتعيط لي وانا نقول لك خلاص فهمتوا. ماذا بيا ان شاء الله المعرض هذا يكون عرس لينا وعرس كاع المربي الجزائري. ومرحبا بالجمعيات كومبلي راني نهضرها ونعاودها، مرحبا بالجمعيات كومبلي بالشهر الغوار جو سي با وين كاين جمعيه تجي مصغانم ولا الكعك يجو، ولا كان عندنا باغ اكزومبل اون غروند سال ولا ان غرون شابيتو، كل جمعيه تجي تدي لو ستوند ديال بلاصتها ودير لو ستوند ديالها ودير لا بيبليسيتي ديالها ودير الانخراط ديالها ودير اللي بغات، معناتها ما كاين حتى اشكال. تجي تحط لو ستوند ديالها وتجيب لي فيش تاع الانخراط، الناس اللي حابين ينخرطوا عندها دير لي بوندانا ديالها دير واش عندها دير، ما انا سا من جيم با. دوكا اون فا ديفينيغ المساحه تاع الصاله ولا تاع لو شابيتو اللي يكون كاين حاضر من عند البلديه ان شاء الله. كي يكون عندي هذا الخبر جو بو ديفينيغ هاد لو بوين. مي انا لو بوين هذا سي سورتو للناس اللي تحب تسجل في هذا المعرض ولا المسابقه. à partir du 1er سبتمبر لو 20 يتصلوا بينا بار جيميل ويديروا الخدمه ديالهم بار جيميل، ابخي حنا نديروا الخدمه ديالنا. كي واحد يبعث لي جيميل وما نريبونديلوش وما كان حتى نوفال، هذاك الوقت من حقه يعيط لي في الميسنجر ويريكلامي ويكسر لي راسي باش ندير خدمتي، يا اوكان بروبليم. داكور خوتنا، ان شاء الله بربي ندير مجهودي انا وكاين ايكيب راهي تخدم. يعطيهم الصحة راهم يسيو يديروا مجهودهم، سي فري راهم جدد في الميدان مي جو سي بلي عندهم إرادة وراهم حابين يخدموا. دوكا لازمنا نونكوراجيوهم ونسهلوا لهم لاطاش باش تجيهم سهلة. جو سي ماناش وحدنا، كاين جمعيات اللي راهم يساندونا وراهم واقفين معنا، نطلب منهم هما تاني كيديروا لو رول تاعهم و سي بون ونكونوا فيير بالخدمه اللي نديروها. يجوز علينا عام يكون عندنا كونكور دو بوستور، كونكور سبيسيالمون بارفا لو كونكور ناسيونال تاع الجزائر، اي ونكونوا فيير بلو ديماراج ديالنا ومازال الخير قدام، يا اوكان بروبليم. مي جيست لازم تفهموا باللي الجمعيات عندهم خدمه يديروها، مي المربي لازم يدير خدمته. المربي راهو انا ليا نهضر لكم راهو مزبلها، معناتها ما راهوش يدير الخدمه تاعو كيما لازم الحل، ما راهوش يوقف. جو كروا بالك راني غلط، مي لازم المربي هو تاني يخدم لو رول تاعو كوم يفو باش يسهل لنا الخدمه ونروحوا لو بلي لوان بوسيبل. الي مع السلامه ان شاء الله. كاين شي بوان نسيتو ولا ما هضرتش عليه ديروا لي ملاحظه نسي نجاوب عليه ولا نهضر عليه اون سي جامي. اي سي بون دوكا انا غدوه ان شاء الله ابارتيغ دو دومان نديرو لونسمون ونتكلوا على ربي. اوكي. ça veut dire فيها معرض يا ان كونكور او ميم طون ان صالون، وداخل لو صالون كاينه اون بارتي كاناري دو بوستور. وان شاء الله بربي كاين ان جوج تونيزيان راهو جاي يجوجي. سي ان جون كيما حنا ميم هو لونكوراجيوه وراه معانا يفرح باش يخدم وحنا تاني كون نسيت سبيت. اوكي. الي مع السلامه الى بروشين ان شاء الله خاوتي، مع السلامه.